فيديو خاص باصحاب الذوق الرفيع، الناس الذواقه، العشاقه اللي كيبغيو la décoration، شي حاجة la haute gamme vraiment باثمنه جد جد مناسبه. هاد الديكورات اللي غنوريكم دابا شخصيا كنت تلقاهم في المجلات وفي الانستغرام باثمنه خيالية عند des grands magasins. الحمد لله، بفضل رضا الوالدين جبتهم لكم وباثمنه ديال المرضيات والمرضيين. بقاو معايا، ما تمشيو فين، الفيديو ديال اليوم زوين بزاف. السلام عليكم المرضيات والمرضيين، فرحانة نتلاقى معكم فيديو واحد اخر ونوريكم سلعه زوينة كما قلوبكم. توب هاوس حانوت صغيور ومطور كاين في حي يعقوب المنصور في الرباط، وكيدير توصيل لجميع مدن المغرب. بالنسبة للتوصيل، الرباط سلا تماره ب 20 درهم، والمدن الاخرى ما بين 35 و 40 درهم. يلا معايا المرضيات نوريكم سلعه جديدة اللي دخلت. Voilà mes chères، غادي نبداو بهذا le couple الرائع اللي فيه الغزالة وبنيتها. شخصيا عجبني بزاف لانها الشكل ديالها كبيبر، déjà الحجم ديالها كبير d'une part، et d'autre part عجبني انها هزه راسها الفوق. الانسان ديما يهز راسو الفوق وديما يشوف الحوايج الزوينة اللي كتسناه. Donc هاد le couple غزاله وبنيتها ب 70 درهم فقط، 70 درهم. Donc نقول لكم واحد القضيه، هذا راه ديال بورسولين، راه ديال البديع ماشي بلاستيك. شوفوا لي هذا الطائر شحال تايق في راسو وشحال vraiment كيعطينا واحد الثقة في النفس، واحد العزه. Donc هاد الطائر اللقلاق ولا طيره بقر، donc زوين vraiment، كيمشي هو والولد ديالو. Donc بالنسبة للكبير كيبقى 125 درهم، 2500 ريال، راه كبير vraiment كبيبر. وبالنسبة لهذا الصغير، وليدو الصغير، كيبقى ب 80 درهم. Vraiment la décoration كدير لينا une bonne ambiance في الدار vraiment كتبين الذوق الرفيع ديال المراة المغربيه. Donc هذا 125 درهم وهذا 80 درهم، 1600 و 2500 ريال. مرحبا بكم. شوفوا لي هاد le duo ديال les papillons، vraiment de très bonne qualité. هادو ماشي la version اللي كانت كتباع في الاول في الاسواق، انا ما كنت جبتها، mais هادو راهم غلاضين، vraiment غلاضين وديال بورسولين وثقالين. ها الرجيلات علاش تيجلسوا. Donc هذا البابيون الحجم الكبير وهذا الحجم الصغير، كيمشيو بجوجهم ب 70 درهم فقط، اي 70 درهم بنات الخير. مرحبا بكم. نواصلوا la décoration ديالنا بهاد الفواكه. غلاو علينا ال dessert، اجي نشريوه en porcelaine ونحطوه نشبعو فيه شوفان. Alors donc جبت لكم هذا الاجاص بوعويد وهذا التفاح. Voilà، donc الحجم ديالهم راهم كبير بحال الشبر ديال يديا. Donc ديال بورسولين، زويونين وغلاضين vraiment. Donc بالنسبة للثمن ديالهم 45 درهم، اي 45 درهم فقط. مرحبا بكم. ليا هاد les porte-Kleenex اللي خرجوا اخر موديل، vraiment c'est toujours شي حاجة de très très bonne qualité، c'est en porcelaine. هادو ديال الوداع، ديال البديع. هنايا كنحلو وهنايا كما كتشوفوا حتى الداخل ديالو راه بال doré، la finition ديالهم زوينة ومتقونه. هنا كنديروا بواطات الكلينكس ديالنا وكنخرجوه من هنايا. Voilà، donc كيجيو في les buffets، كيجيو في بيت النعاس، كيجيو في الصاله، vraiment شي حاجة اللي راقية وما كتحشمش بالواحد. Donc عندي في le noir وعندي في le blanc، وفيهم هاد الغزالة من الفوق حتى هي غزاله تبارك الله. Donc هادو الثمن ديالهم 175 درهم، راه الحجم ديالهم كبير، كيهز بواطه ديال الكلينكس، 175 درهم. مرحبا بكم. اكيد عرفتوا هاد les vases اللي كنشوفوهم في المجلات وفي les grands magasins باثمنه خياليه. فرحت بزاف مني لقيتهم بنات الخير لانكم تستاهلوا كل خير. Donc هاد les vases راهم معروفين، vraiment هما اللي دايرين la tendance. جبت لكم ثلاثة ديال الاحجام، الكبير والمتوسط والصغيور. Donc بالنسبة للاثمنه، هذا الكبير ب 100 درهم، voilà، وهذا المتوسط ديالو 75 درهم، والصغير راه ماشي صغيور بزاف، راه فيه قد الشبر تقريبا، 50 درهم. Voilà، donc كل واحد والثمن ديالو. اللي بغى غير واحد، article واحد، مرحبا والف مرحبا. Donc 50، 75، 100. وباش نزيدو كما نقولوا نتقنوا الديكور ديال هاد le vase، كيمشيو مع هاد البامباس. هادو معروفين هادو vraiment. هذا اللي ما كيعرفش هاد البامباس، هادي راها نبته ورده طبيعيه، des fleurs séchées. هذا مكرمة طبيعيه، باش ما تبقاش يتفرتوا لينا هادو كنرشوا عليها la laque. Façon انا غادي نعطيهم لكم déjà مقادين مصوبين. Donc بالنسبة اللي بغى هاد البامباس راه كنبيعوها ب 10 دراهم الوحده. Voilà، ها هما نوريكم، يلاه جبتهم باقي ما خدمتهمش. Donc 10 دراهم الوحده. عندي les couleurs وعندي هذاك الباج اللي لا يستغنى عنه. Voilà mes chères، نتمنى الذوق ديالي والسلعه ديال توب هاوس ترضيكم وتعجبكم كما ديما. مرحبا بكم. شوفوا لي هاد les vases شحال زوينين وانيقين، vraiment ذوق راقي. هادو بغيت نشوفهم في un coin ديال صالون، في داك la table اللي كتكون في l'entrée، في une table basse. المهم شي حاجة vraiment زوينة زوينة بزاف، العين كتبغي تبقى غير تشوف فيهم. وفي الحقيقة راهم احسن من la vidéo. هادو نعطيكم عليهم la garantie. Donc des vases vraiment de très bonne qualité ديال ال porcelaine، vraiment دايرين لهم هاد الرجيلات علاش، bon هادوك بحال بونجات علاش تيجلسوا. Voilà mes chères، donc بلا ما نطول عليكم، هذا الحجم الكبير راه كيدير 130 درهم، هذا الوسطاني 110، وهذا صغير mais ماشي صغيور بزاف 90 درهم. 130، voilà، انا كنرجع اللور لانهم كبارين، 130، 110 و 90 درهم. مرحبا بكم المرضيات عند توب هاوس. يا ربي تعطي كل وحده اللي كتمنى بهاد اليديدات المحلولين اللي كيدعيو، و vraiment شي حاجة زوينه. هادي مبخره بنات الخير كما كتشوفوا على شكل يدين هازين يديهم للسما. Donc كدير 35 درهم. هذه مبخره حجم صغير ولكن عملية وزوينه، راه ديال البورسولين في ال doré. و voilà، الا بغيتو ديروا معاه هاد الحكيه كديروا فيه البخور حتى هو il est en métal كيدير 10 دراهم، وهاد ال plateau inoxydable كيدير 50 درهم. Voilà mes chères، نتمنى تعجبكم السلعة ديال توب هاوس. Donc كنذكر اننا كنديروا التوصيل لجميع مدن المغرب، وهاد الاثمنه اللي كنذكر راه ما داخلش فيها ثمن التوصيل. مرحبا بكم.